والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى السلام عليكم. رمضان مبارك، وشاكر أنا تلبية الدعوة وشاكر اهتمامكم في مؤسسات التعليم العالي الأردنية والجامعة الأردنية أم الجامعة وحاضنة النهضة والمعرفة وحاضنة إدارة المعرفة من خلال عملي في التعليم العالي بشكل عام وفي الجامعات الرسمية بشكل خاص دائما كنت ألجأ إلى الصحافة. قناعتي بأن السلطة الرابعة هي أيضا رافعة من رافعات النهضة ورافعة أيضا من رافعات التعليم العالي الأردني ومراقبة الأداء، وبالتالي كنت دائما أميل إلى الاستئناس بالرأي أو الطلب للانتقاد البناء لتصويب المسيرة بقناعتي بأننا جميعا شركاء. بعد أن صدر الإرادة الملكية السامية بتعيين رئيسا للجامعة الأردنية، اجتهدت أنا وزملائي الفريق الإداري في الجامعة ممثل بالأساتذة نواب الرئيس وزملائي مجال الكليات والجانبين الأكاديمي والإداري لوضع خطط تفصيلية لارتقاء مستوى الأداء وللنهوض بخطة استراتيجية فاعلة تضمنت مجموعة من المحاور بدأنا بالعمل والتنفيذ بناء عليها. في ضوء هذا ارتئينا المناسب أيضا أنه بعد مرور 100 يوم على تسلم رئاسة الجامعة أن أعرض جلسة حساب بسيطة لما تم إنجازه ولما هو متوقع أن ينجز حتى نكون جميعا حقيقة شركاء ومسؤولين في الارتقاء بمستوى أداء هذه المؤسسة الغالية على قلب كل أردني وكل أردني. المحاور اللي حابين نتحدث فيها بعد وهي على سبيل الأمثلة وإن كان جزء منها تفصيلي وليست على سبيل الحصر، فأنا مقتنع قناعة مطلقة بأن خلال الأشهر الماضية أيضا كان لكم مراقبة وكان لكم إسهامات وكان في مراجعة لبعض المحاور، وأنا أيضا لا أخفي بأنني لجأت في بعض الأحيان إلى تصويب بعض القرارات بناء على المعطيات اللي أنا قرأتها وتأكدت من حيثيات في الصحافة سواء كانت المقروءة أو المكتوبة أو الإلكترونية. الخطة الاستراتيجية الجديدة والتحول فيها نحو العالمية. طبعا الجامعة الأردنية حققت من زمن معايير الاعتماد العام ومعايير الاعتماد الخاص لكل التخصصات وفي كل المستويات الدراسية لمرحلة البكالوريوس كما هي أيضا في مرحلتين الماجستير والدكتوراه. والجامعة الآن أيضا تعمل على رفع معايير الجودة في التعليم بما يتفق مع المواصفات العالمية، ولذلك قامت الجامعة بالتشارك مع جميع الأخوان العاملين في الجانب الإداري والجانب الأكاديمي بوضع الخطة الاستراتيجية الجديدة اللي تتفق مع الهدف الرئيس أن ننقل الجامعة إلى فئة أفضل 500 جامعة في العالم بإذن الله في العام القادم حتى نعمل. بنيت الخطة على أساس عقلاني يحدد احتياجات الجامعة وأهدافها خلال السنوات الست المقبلة. ربطت هذا أيضا بغايات الأداء ومؤشراته المفتاحية وبنواتج التعلم المستهدفة بين الآيلوز والKPIs، ويمكن هاي المرة الأولى اللي تلجأ في مؤسسة تعليمية إلى ربط هذا بمؤشرات أداء وبكلمات مفتاحية وبغايات للأداء بكل جزء، وعملته على شكل خارطة تنظيمية سيصار إلى توزيعها خلال الأسابيع القليلة القادمة لجميع الزملاء في الجامعة. أيضا وضعت خطة عمل إجرائية تتضمن وصفا دقيقا لرؤية الجامعة ورسالتها وعلى كل محور من هذه المحاور، كما وحددت بنود موازنة لكل بند حتى عام 2018 ليصار إلى توفيرها في الميزانية السنوية، وبالتالي ستشهد ميزانياتنا السنوية للأعوام من 2013 إلى 2018 بنود واضحة تعالج جوانب التطوير في الخطة الاستراتيجية.
وبالتالي تلخصت رسالة الجامعة الجديدة في أنها إدارة مجتمع المعرفة وتنظيم الوصول إلى جامعة مصنفة عالميا في غضون عام 2018. بعد ذلك الجامعة في هذا العام بإذن الله وبرعاية ملكية سامي ستحظى باحتفالات افتتاح 50 عام على مرور الجامعة على تأسيس الجامعة الأردنية، وبالتالي سيكون هناك مؤتمر صحفي مفصل قبل أسبوع على الأقل أو أسبوعين من بدء فعاليات الاحتفالية، اللي راح تكون بإذن الله بشهر 9 في النصف الأخير يمكن من شهر 9 لسه الموعد ما تحدد بشكل دقيق من ديوان الملك العامة، لكن في الإطار العريض العام سيصار إلى افتتاح مبنى بلاد الشام، وهو مبنى فريد من نوعه في طرازه المعماري وفي تشكيلاته وفي تقسيماته، وسيكون عون للدراسات العليا تحديدا ولزملائنا واخواننا الباحثين عن الحقيقه، وسيكون هناك وثائق نادره ستعرض وسيصار الى الاستفاده منها ضمن الاطر التعليميه الواضحه. وسيكون هناك ايضا اوبريت غنائي يلخص تاريخ الجامعه، والان احنا بالمراحل الاخيره من هذا بعد ان كتبت قصيده الشعر، وايضا صار الى تدريب الاخوان اللي بدهم يشاركوا في هذا الاوبريت، وقسمت اللوحات ما نتحدث عنه كثير حتى ما نفسد يعني مفاجاه وجوده، لانه سيكون مبنى على شكل ملحمه حقيقيه تجسد سيره ومسيره الجامعه الاردنيه منذ لحظه التاسيس الى لحظه الان البناء والتطوير المستمر باذن الله الى 50 عام قادم باذن الله. سيصار ايضا الى تكريم زملائنا رؤساء الجامعات السابقين ورؤساء مجالس الامناء السابقين اعترافا من الجامعه بانه هذا الاداء وهذا الانجاز لم يكن ولن يكن وليد اللحظه، هو جاء بناء على خبرات تراكميه، جاء بناء على تاسيس من قامات تربويه عريقه طويله، ساهمت، اسست، بنت، وبالتالي من واجبنا ان نضيف الى هذا البناء لبنات جديده. وهناك ايضا فقرتين من كورال الجامعه ولاداءات من طلبه الكليات المختلفه، اعترافا وتاكيدا بأن الاحتفاليه بدون مشاركه ابنائنا الطلبه الجزء الاكبر، الجزء الاهم من وجودنا كجامعه بيكون حقيقه بدون معنى، وبالتالي كان لابد من ان يكون هناك فقرتين على الاقل ينظمها كورال الجامعه، ومعرض الصور يلخص تاريخ الجامعه ومسيرتها، وهذا ايضا شرعنا بوضع اللمسات الاخيره له، وان شاء الله سيقام في عماده الشؤون الضرائب. بعد ذلك سيصار الى توالي سلسله من الفعاليات التي تتواصل على مدار 3 شهور، بعضها يقام على مستوى الجامعه، بعضها يقام على مستوى الكليات، وتتضمن ماراثون ومسيرات ومعارض صور ومؤتمرات وندوات ومسابقات وورش عمل وغير ذلك من هذا الامر. ومثل ما حكينا في البدايه سيعقد مؤتمر صحفي لاطلاع زملائنا واخواننا الصحفيين على كافه التفاصيل قبل اقتراب موعد الاحتفاليه باسبوع على الاقل. ايضا في خلال الفتره المنصرمه عملت اداره الجامعه على اعداد هيكله لبرامج جديده، ومستمرين ايضا بترشيق الحرم الجامعي واعاده هيكله بعض الخطط. على سبيل المثال تم انشاء برامج وتخصصات جديده في برامج دكتوراه في اللغويات، وماجستير في الطاقه المتجدده في كليه الهندسه والتكنولوجيا، ماجستير في القياده والتحديات العالميه، وماجستير ايضا في الدراسات الشرق الاوسطيه، وكلاهما سيكون في كليه الدراسات الدوليه، وماجستير في الزراعه العضويه في كليه الزراعه. بعد ذلك الخطه الاستراتيجيه قد تلغي بعض التخصصات وقد تدمج تخصصات اخرى. تم طرح مسافات جديده لتاهيل الطلبه في ميادين المواطنه الصالحه وتزويدهم بمهارات الحياه الاساسيه وبمعرفه في الاداره وفي الاقتصاد وفي مهارات الاتصال الفعال. من هذه المسافات الجديده على سبيل المثال ايضا مسافه الاخلاق الجامعيه، وتعمل لجنه مكلفه على وضع الخطوط العامه يصار الى تدريسه قريبا،
ومثل هذه المساقات من المتوقع أن يصار إلى تدريسها من رئيس الجامعة ومن نواب الرئيس ومن العمداء كل حسب اختصاصه في كليته. وستكون هذه المساقات حقيقة إجبارية لكنها غير مدفوعة الكلفة، يعني الطالب لا يدفع بدل هذا المساق، وعضو هيئة التدريس لا يعني يكافئ بدل هذا الفعل، فحتى نضمن بأن هذا المساق يؤدي للأمور المتوقعة. نشجع الخطط الجديدة اتجاهات الطلبة نحو الأعمال الحرة والعيادية، وربط ما يدرسونه في الجامعة بواقع الصناعة وأسواق العمل المختلف حتى لا ينسجم مع رؤية ورسالة المؤسسة اللي احنا نعمل فيها، الجامعة الأم، الجامعة الأغلى، الجامعة الأردنية. تم رفع توصية إلى مجلس التعليم العالي بإلغاء جميع المعاهد حقيقة، المعهد الاجتماعي ومعهد دراسات الإسلام المعاصر والمعهد الدولي لتعليم اللغة العربية للناطقين بغيرها، ودمجهم ضمن كلياتهم الأصلية، وكذلك الحال إلغاء معهد البحوث والتدريب والإرشاد والتعليم الزراعي ليعود إلى وضعه السابق كمحطة للبحوث الزراعية. فكرة من عملية الدمج مرة ثانية أنه هاي البرامج عندما تم استحداثها كان هناك رؤى حقيقية الاستحداث، وبالتالي كان في قرارات، لكن ديدن الجامعات وديدن الأكاديميين أنهم يعملوا مراجعة كل فترة إلى ما تم اتخاذ من قرارات وإلى ما تم إنجازه. وجدت إدارة الجامعة بأن هذه المعاهد أصبحت تكلف أكثر مما تنجز بالمعنى، فوجدنا أنه من المناسب العودة عن هذه القرارات، علما بأن مثل هذا القرار كان قرار لترشيد الحرم الجامعي كان متخذ في عهد الإدارة السابقة، لكن وبلغ الجانب الإيجابي خلينا نقول بتعزيز مثل هذا المكون. فإحنا لأنه مؤمنين بأن العمل تراكمي أخذنا الإيجابيات اللي تم حصرها في مثل هذا القرار وبدينا عليها خطط بديلة، وواجهنا هذا الأمر في مجلس العمداء وكذلك الحال في مجلس الأمناء في مجلس التعليم العالي، وبحمد الله تم اتخاذ القرار والآن هو موقع التنفيذ. هذا القرار تبعاته لن تؤثر على أي زميل من زملائنا الإداريين، بالعكس عندنا 80 موظف سيصار إلى إعادة توزيعهم على تخصصاتهم وحسب قدراتهم ومؤهلاتهم إلى الأقسام والكليات والدوائر الإدارية المختلفة، مما سيوفر علينا فرص تعيين بديل في حال لو لم يصار إلى الاستفادة من هذه القدرات الكاملة من زملائنا وجهودنا الإداريين في الدوائر اللي تم إعادة دمجها إلى مواقعها الحقيقية قبل استحداث مثل هذه المعاهد والمراكز. تم تحويل معهد الآثار إلى كلية السياحة والآثار، ودمج قسم العلوم السياسية أيضا من كلية الآداب بكلية الدراسات الدولية، ويصبح مسماها كلية الدراسات الدولية والعلوم السياسية. بدأنا أيضا في الأشهر الماضية بتحسين أوضاع زملائنا العاملين، فأخذنا مجموعة من الإجراءات والقرارات والخطوات، ولا زال العمل جاري على استكمال العمل فيما تبقى منها، لأنه ضمن منهجة واضحة ضمن أسس معلنة حتى ما يصار فيه إلى محاباة لا قدر الله. منها أيضا على سبيل المثال احتساب المؤهلات العلمية للموظفين الذين عينوا على درجات علمية أقل، وتم احتساب أكثر من 100 مؤهل مبدئيا، والعمل جاري على استكمال الإجراء في ذلك. زيدت علاوة الموظفين في الأمن الجامعي في واقع 35 دينار تصبح 85 دينار الآن. كما زيدت نسبة حوافز الموازي للعاملين في الجامعة بحيث أصبحت 32% بعد ما كانت 20%، وعدلت علاوة الجامعة للعاملين من الهيئتين الإدارية والتدريسية. كما زيدت الأجرة اليومية للعاملين بالمناومة بمبلغ 20 دينار شهري، وتم إعفائهم من دوام أيام السبت. أيضا تم منح الأمهات ساعة رياضة، ساعة رضاعة، هي رياضة يمكن اختيارها في أول يوم أو آخره، ومنح أطفال العاملات الأولوية في الحضانة التابعة للجامعة.
تحسين أوضاع الهيئة التدريسية أيضا كان من المحاور اللي تم الحديث عنها، سواء من تعديل نسبة الموازي أو من الآن المساهمة مع باقي الجامعات الأردنية في إقرار نظام طموحا متأمل أن يقر بالوقت المناسب. عدلت تعليمات التعاقد مع الأساتذة الذين بلغوا سن 70 محاضرين متفرعين. احتسبت ساعات الإرشاد الأكاديمي بعضو هيئة التدريس في أكثر من تخصص. تم زيادة النسبة التي يحصلها أطباء المستشفى من أجور بعض الكورسات الطبية إلى 10%. تم ترقية 30 أستاذ إلى رتب مختلفة، وتثبيت عدد من أعضاء هيئة التدريس الخدمة الدائمة في الجامعة. في محور الطلبة، منحت الجامعة منح تفرغ لطلبة الدراسات العليا المتفوقين بواقع 15 بالماجستير و18 بالدكتوراه. صرفت مكافآت مالية لطلبة الدراسات العليا الذين ينشرون أبحاثا وبواقع 150 دينار بالباحث. تم تعديل تعليمات البكالوريوس والسماح بالانسحاب الإلكتروني. تم تسهيل عملية دفع الرسوم وتنظيمها للطلبة غير القادرين على دفع في المواعيد المحددة. تم السماح للطلبة المفصولين أكاديميا نهاية الفصل الثاني بدراسة الفصل الصيفي استثناء شريطة إنهاء 99 ساعة معتمدة بنجاح ورفع معدلات التراكمية إلى الحد الأدنى المطلوب. تواصل الجامعة إفادة الأوائل والمتميزين للحصول على الدكتوراه من الخارج. السماح لطلبة الدراسات العليا بمناقشة رسائلهم قبل اجتياز امتحان التوفل، وإعطائهم مهلة فصلين بعد المناقشة أو الامتحان الشامل لاجتياز التوفل. تعديل تعليمات امتحان الكفاية في اللغة العربية بحيث أصبح اجتياز شرطا للتخرج. السماح للطلبة المكفوفين بتسجيل المحاضرات تسهيلا عليهم. وصدرت تعليمات التدريب الميداني لطلبة الماجستير في الصيدلة السريرية، وعد نظام العلامات لتحقيق عدالة أكبر للطلبة. بالنسبة للطلبة الوافدين، تم التوسع في إقامة الأيام الثقافية والزوايا الثقافية لتسهيل دمجهم في المجتمع الجامعي وتشجيع مشاركتهم في النشاطات المختلفة. واليوم أيضا أصدرنا قرار بأنه تعمل الجامعة الأردنية بدءا من الفصل هذا الحالي على حوسبة القبول للطلبة المستجدين للعام الجامعي القادم 2012-2013، بحيث يستطيع الطالب إدخال البيانات المطلوبة منه عن طريق صفحة ويب، وذلك قبل حضوره للجامعة، مما يسهل على الطلبة وأولياء أمورهم عملية التسجيل ويختصر الكثير من الإجراءات والوقت. كما أن هذا الموقع سيمكن الطالب من الحصول على البرنامج الدراسي والرقم الجامعي مباشرة عند الدخول للموقع، مع إمكانية إجراء بعض التعديلات عليه لاحقا إذا تطلب وضع الطالب ذلك. وبهذا لا يتبقى على الطالب سوى تسليم الأوراق والوثائق المطلوبة ودفع الرسوم واستلام بطاقته الجامعية. وهذا الإجراء إن شاء الله يعني سيمارس بدءا من هذا الفصل. طبعا الفكرة منه أنه إحنا بدنا نختصر إجراءات طويلة وأزمة ومعاناة، أنه ما دام أنه وزارة التعليم العالي قبلت الطلبات بناء على رقم الجلوس وتدققت وتحققت من أن هذه الوثائق رسمية حقيقة، الجامعة يجب أن تقود التغيير كعادة الجامعة الأردنية، هي دائما السباقة إلى مثل هذا الأمر. بدأت بإنشاء الصفحة الإلكترونية، توقع أنه قبل إعلان النتائج تكون الصفحة جاهزة، بيدخل الطالب بيدخل رقم الجلوس وبيدخل الرقم الوطني مشان نتأكد بأن هذا الطالب الأردني اللي احنا نتحدث عنه. تفتح له شاشة أخرى بتورجيه المساقات اللي هو سجل عليها اوتوماتيكلي بناء على تخصصه، تترك له فسحة في مجالات تخصص المواد طلبات الجامعة الإجباري إذا رأى أنه بيجي عليها بعض التعديلات، ودقق على بياناته بنفسه أن هل اسمه مكتوب صحيح، مهنة والدك، مهنتك أنت، كل الحقائق اللي مكتوب عنه الآن أمامه فرصة أن يدققها ويرتبها بالطريقة التي يراها مناسبة، ومن ثم تبعث إلكترونيا إلى الجامعة، ولاحقا يحدد برنامج للطلبة حسب الكليات لتقديم باقي الأوراق الخطية واستلام البطاقة الجامعية وتسجيل الرسوم. وبالتالي هذا الإجراء سيخفف عبء على الأهالي وعلى الطلبة، وسيرتقي بمستوى الأداء في التسجيل في الدائرة المالية
وأعمال الشرطة دون اللجوء إلى الاستجمام وإلى إحداث الفوضى وغير ذلك. في مجال البحث العلمي تخصص الجامعة حاليا 7 عمان من موازنة الجامعة للبحث، وستستمر من ذلك وزيادة. العمل جاري على رفع تلك النسبة وتشجيع الباحثين المتميزين عبر الجوائز والتكريم المالي والمعنوي، وعبر نظام متكامل للحوافز يشجع أعضاء هيئة التدريس وطلبة الدراسات العليا على البحث العلمي. سيتم العمل على تحويل البحث العلمي بحيث يصبح منتجا ماليا، وبالتالي البحوث التحويلي وقعنا مجموعة من الاتفاقيات مع الجانب الألماني ومع الجامعة الأمريكية. الآن أيضا في مراكز المياه ومركز حمل المال وغيره تم التوجيه بأن الأبحاث يجب أن تكون منتجة ويجب أن يقاس انتقال الأثر على الصناعة وعلى الاقتصاد. بالتالي سيكون بحثنا في المستقبل بإذن الله رافعا من روافع الاقتصاد الوطني ثم اتخذ مجلس العلماء مؤخرا أيضا قرار يفيد دعم أي طالب دراسات عليا ينجح في نشر دراستين من رسالة الماجستير أو الدكتوراه خلال عامين دعما ماليا مباشرا. بدنا الطالب أيضا نشجعه على البحث العلمي ونحفزه عليه من خلال رسالة الماجستير ومن خلال رسالة الدكتوراه، وبالتالي إذا تمكن من نشر أبحاث من هذه سيصار إلى مكافأة مالية مباشرة من الجامعة إلى يد الطالب. تغطي الجامعة نصف نفقات النشر في أي مجلة عالمية معتمدة ومحكمة دوليا لأعضاء هيئة التدريس، حتى أن نصل إلى مصاف الجامعات العالمية لابد من أن ننشر في المجلات العالمية، وبالتالي هذا بكلف نفقات. الجامعة ستتحمل نصف نفقات النشر في حال توجه الزميل إلى النشر في المجلات العالمية المحكمة ضمن النظم المتفق عليها. تدعم عمل البحث العلمي مشروعات الأكاديميين والطلبة، وتدعم أيضا تسجيل براءات الاختراع على نفقتها الخاصة، وتصدر مجلات علمية محكمة تساعد أعضاء هيئة التدريس في نشر أبحاثهم وتصدر هذه المجلات. بالنسبة لتكاليف البحث في المجلات العلمية والصناعية، تغطي عمالة البحث العلمي نفقات المواد اللازمة للتجارب العلمية ونفقات الباحثين المساعدين والرئيسيين. مراكز البحثية المتخصصة في الجامعة أيضا تنتج عددا من الأبحاث التطبيقية الهامة خاصة في مجال الزراعة والطاقة والمياه، وتسعى إلى استكشاف حلول جذرية لمشكلات الزراعة والثروة الحيوانية والمياه والطاقة في المجتمع الأردني باكتشاف تقنيات جديدة وفعالة ومبتكرة وقليلة التكلفة. في مجال الإنجازات المبدئية، حصلت الجامعة على وسام حسين الانطلاق من الدرجة الأولى للتميز العلمي. حصلت كلية الصيدلة ومركز حمد منو للبحوث العلمية على جائزة الأمير حسن للتميز. حصلت كلية الأعمال على جائزة أفضل كلية للإدارة على مستوى آسيا. وحصل رئيس الجامعة مؤخرا على جائزة أفضل إسهام علمي متميز في التعليم العالي على مستوى قارة آسيا. وحصل مستشفى الجامعة الأردنية على العديد من شهادات الجودة والتميز الدولي والوطني في مجال جودة الخدمات الطبية، منها أيضا على سبيل الأمثلة وليس على سبيل الحصر شهادة الاعتماد الدولية في جودة الخدمات GCI، وشهادة مجلس اعتماد المؤسسة الصحية الوطنية HCAC، وإعادة منح المستشفى شهادة المنظمة الدولية للتقييم الآيزو للمرة الثانية، والشهادة الخاصة بالمواصفة بسلامة الغذاء، وشهادة تحقيق الأهداف الوطنية لجودة وسلامة الرعاية الصحية التي جددت ل3 سنوات قادمة. أيضا تضم الجامعة مراكز بحثية متخصصة لها سمعة إقليمية وعالمية كمركز حمد منو للبحوث العلمية، ومركز الدراسات الاستراتيجية، ومركز الخلايا الجذعية وهو الأول من نوعه في الإقليم، ومركز المياه والطاقة والبيئة، ومركز الوكالة والخطوط، والمركز الثقافي الإسلامي، ومركز تنمية القوى البشرية، ومركز الحاسوب، ومركز اللغات، ومركز دراسات المرأة. حصل العديد من الزملاء أعضاء هيئة التدريس على جوائز وأوسمة وشهادات تقديرية على مستوى محلي وعربي وإقليمي ودولي بلغ عددها 971 وساما وجائزة. وسجل أعضاء هيئة التدريس 111 براءة اختراع، ونشروا ما يزيد عن 16912 باحث و1787 كتابا، بالإضافة إلى
و6 أبحاث قيد النشر أو التنفيذ، و689 بحثا ومشروعا علميا مدعوما. حصد طلبة الجامعة جوائز عدة محلية وعربية وعالمية على صعيد النشاطات الرياضية والفنية والعلمية والثقافية، بالإضافة إلى حصول طلبة الكليات على مواقع المنتديات والاختبارات العالمية في العلوم والاختراعات وحقوق الهندسة والإدارة والمعلوماتية والطب وطب الأسنان. تضم الجامعة وحدة إعلام متطورة مقارنة بما هو معمول بالجامعات الرسمية والخاصة، منها الإذاعة الأردنية، إذاعة من أرقى الإذاعات اللي موجودة الآن برقي الخبر ورقي البرامج والتواصل وصوت مسموع على بكافة شرائح المجتمع الأردني. مجلة أخبار الجامعة تصدر شهريا أيضا بإعداد فني متميز وموضوعات منتقى بعناية وبإشراف وإدارة أيضا متميزة. مجلة أقلام جديدة تصدر شهريا أيضا بثوب وحملة جديدة فيها رقي بالخطابة والرسوم. المطبوعات والمنشورات المتعلقة بالجامعة وكلياتها ومراكزها، بالإضافة إلى كتاب حقائق وأرقام جديد ومحدث. موقع إلكتروني متطور تم الآن إطلاقه بالصورة التجريبية، خلال شهر من الآن سيصبح موقع دائم. الفكرة من إطلاقه بهذه الآلية بعد استكمال كافة الإجراءات عليه وسط نسبة الأداءات المتحققة على هذا الموقع بنسبة 90 إلى 98% في بعض الكليات، رأينا مناسب أنه نطلقه الآن للتفعيل لمدة شهر، ومن سيصبح الموقع الرسمي للجامعة. هذا الموقع المتطور يتضمن أخبار الجامعة بالصوت والصورة. يجري العمل حاليا على إصدار مجلة مصورة بمناسبة اليوبيل الذهبي للجامعة الأردنية. في مجال البنى التحتية والوضع المالي، يجري العمل على تحسين البنى التحتية وتطويرها في كافة المرافق، وسيصار إلى زيادة المبالغ المخصصة لمثل هذا الأمر في السنوات الخمس القادمة. بعض الكليات بحاجة إلى تحديث مبانيها، وأخرى بحاجة إلى زيادة عدد أو أعداد المختبرات أو تجويد الأجهزة الحاسوبية المتطورة، وبالتالي الآن هي موضع اهتمام ورعاية. قبل يومين صار توزيع 50 جهاز حاسوب على بعض الكليات أو على بعض المواقع، وأيضا تم السماح لمركز الاستشارات امبارح بشراء 60 جهاز إضافي، علما بأنه عدد الأجهزة اللي في الجامعة يفوق الآلاف المعنى العام. والعام الجاري أيضا على ضبط الجامعة كاملة بشبكة اتصال لازم وايرلس. والفارق بس هو الوايرلس مقترحة. تحسين سكن الطالبات، طبعا هذا بناء على المعلومات اللي تم نشرها في الصحافة. تم توجيه زملائنا لقراءة الموجود، تبين أنه فعلا ما قدر هو بحاجة إلى رعاية وإلى إعادة عمل. الآن الفرق تشتغل من وقت وستنجز بإذن الله قبل بدء العام الدراسي كامل العام. إنشاء صالات رياضية خاصة في فرع العقبة. وضعنا خطة لتطوير الاستثمار في الجامعة، بدأناها بتوحيد مرجعية وحدة الصناديق مع وحدة الشؤون المالية، بحيث تكون هناك رؤية استراتيجية موحدة للأمر المالي في الجامعة. نعمل على جذب الاستثمار إلى الجامعة من خلال نظام BOT وتنفيذ استثمارات في مواقع أخرى بجهد ذاتي لتعظيم دخل الجامعة من الاستثمارات، طبعا في الموقع الرئيسي وأيضا في العقبة. تخطط الجامعة لاستحداث تخصصات جديدة ودروسون جديدة لاحقا تغطي كلفة دراسة الطالب. خفضنا النفقات المتعلقة بكلف عقد المؤتمرات والندوات، ووجهنا الزملاء العمداء إلى جذب الدعم من القطاع الخاص بالفعاليات التي تعقد داخل الحرم الجامعي. أمثلة على التعاون مع القطاع الخاص والقطاعات الحكومية وغير الحكومية: إنشاء عدد من القاعات الصفية وقاعات المطالعة الأنيقة المزودة بأحدث معدات التكنولوجيا التعليمية للتعاون مع القطاع الخاص وتحديدا في كلية الصيدلة. تخصيص لوحات شرف
لتوثيق أسماء المتبرعين لدعم الكليات. توقيع عدد من الاتفاقيات مع القطاع الخاص كمشروع ليلى وسلطة العقبة لتطوير فعل الجامعة في العقبة وإقامة عدد من الاستثمارات المشتركة هناك. توقيع اتفاقية مع شركة زين لتمويل إنشاء حديقة اليوبيل الذهبي في الجامعة. نعمل على هذا النموذج من التعاون مع القطاع الخاص ليتم تعميم لاحقا بإذن الله، خاصة باتجاه إنشاء مشروعات استثمارية بما يسهم في زيادة حجم الإيرادات المتوقعة للجامعة. يجري العمل على تحديد مدرج سمير الرفاعي، أيضا هذا من المطالبات التي كتبت في صحفنا، والآن إذا زرتوا المدرج قارنتوه بالصورة اللي كان عليها راح تجد مدرج جديد. عمل صيانة للكثير من المباني والمختبرات في المستشفى. تم تحديث نظام الصرف الصحي وجلب الله حمامات المكتبة وغيرها من المواقع. تم توقيع اتفاقية مع الوكالة الأمريكية للتنمية الدولية USAID لإنشاء مستشفى بناء سرير مخصص للولادة والخداج، وقد بشر بهذا المشروع الذي سيحقق نقلة نوعية في خدمات المستشفى، ومن المتوقع أن يصار إلى تسليم المستشفى بشهر 11 بإذن الله. فرع الجامعة في العقبة، طبعا هذا الفرع الوليد رافقوا أثناء الإحداث جزء من الإشكاليات، جزء من الإخوان اللي كانوا مؤيدين لمثل هذا القرار، وجزء معارض. هذا الفرع بإذن الله سيكون رافعة أيضا من روافع الاستثمار في الجامعة، لكن بعد فترة. تم وضع خطة فعالة لتحويل فرع الجامعة في العقبة من مستهلك إلى منتج، وليكون نقطة جذب على مستوى الإقليم طلابيا واستثماريا، ومثالا ناجحا للاستثمار في التعليم العالي بعيدا عن المركز. وقعت الجامعة عدد من الاتفاقيات مع جامعة جورج واشنطن المرموقة عالميا، وبرنامج USAID برامج سياحية لتطوير برنامج سياحة لتطوير برنامج السياحة والفندقة في العقبة، وإنشاء برنامج ماجستير رفيع المستوى يكون نموذجا فريدا من نوعه بما يقدم من خدمات وبنى تحتية وتأهيل الطوارئ من الأكاديمية والطوارئ. تسعى الجامعة إلى إنشاء مدرسة صيفية في فرع العقبة تقدم خبرة فريدة للطلبة من الخلفيات العرقية والثقافية المتنوعة، وتكون نموذجا للسياحة الثقافية والدينية. العمل جاري حاليا على تطوير محطة العلوم البحرية بالتعاون مع مشروع ليلى السياحي. توقيع عدد من الاتفاقيات مع سلطة إقليم العقبة وشركة تطوير العقبة، وأخرى في طريقها للتوقيع مع عدد من مؤسسات القطاع الخاص لإنشاء مشروعات آمنة داخل الحرم الجامعي هناك، منها على سبيل المثال تعبيد الطريق الدائري حول حرم الفرع، إنشاء بوابات حرم الجامعة، وتركيب مضخات التوازي، نظام الري التنقيط للزراعة، إنشاء صالة متعددة الأغراض، إنشاء صالة رياضية بمعايير دولية، شراء أجهزة غوص، توفير باص لطلبة كلية العلوم البحرية، وتحديث مختبر البيولوجيا الجزيئية. وأيضا تم استهداف بعض برامج الماجستير أو نقلها من المركز إلى فرع العقبة بدءا من العام الدراسي القادم. استراحة الكلمة ولا في شيء خلينا مشان نقول بعدين تشكروا عليه نشرنا في مجال الأرشفة والحوسبة. يجب العمل حاليا على أرشفة كل ما يتعلق بالجامعة، أرشفة إلكترونية، وحوسبة كل معاملات وإجراءات الجامعة ومراسلاتها للانتقال إلى مجتمع المعرفة. خطة طموحة تتطلب وقت ومال ومصادر، ومن المتوقع أن تحقق أهدافها قبل نهاية هذا العام بإذن الله. تم طرح عقار ربط فرع الجامعة في العقبة بالإنترنت عن طريق حزم الألياف التطبيقية. في مجال الاتفاقيات والبرامج الدولية، تتمتع الجامعة الأردنية بشبكة علاقات واسعة مع جامعات عالمية ذات سمعة مرموقة في كل القارات، بدءا بالأمريكيتين وصولا إلى أفريقيا وآسيا وأوروبا وأستراليا. ترتبط معها باتفاقات تفاهم وتعاون وتبادل أكاديمي وطلابي. ترتبط بعدد من المؤسسات العالمية من مثل اليونسكو واليونيسف ومنظمة الصحة العالمية وصندوق المرأة العالمي وبرنامج الأمم الإنمائي
الأمم المتحدة الألماني والبنك الدولي والمفوضية الأوروبية والبرلمان الأوروبي والUSAID وبرامج ضوء وحماية اللاجئين ومؤسسة العدالة الجنائية الدولية وتنسيق وننسق معها حملات توعوية وبرامج أكاديمية لوحدة. لبعض المنظمات الدولية كاليونسكو أيضا كراسي إرسالية في بعض الكليات. تعمل الجامعة حاليا على إنشاء برامج دراسات عليا مشتركة مع بعض الجامعات الأمريكية والتركية. نعمل على إنشاء برامج بحثية مع جامعات أوروبية في مجالات عدة منها السياحة والطاقة والمياه والبيئة والزراعة. نعمل أيضا على مشروع ضخم بالتعاون مع المعهد الفرنسي للشرق الأدنى لترجمة الأبحاث العلمية في ميدان العلوم الإنسانية من العربية إلى الفرنسية والإنجليزية. في وحدة الصناديق طبعا تم تكليف الأستاذ الدكتور مساعد الرئيس للقيام بأعمال مدير وحدتي الصناديق المالية والشؤون المالية لتوحيد الرؤية الاستراتيجية وتحسين ظروف الاستثمار كما أسلفنا. في مجال القروض استؤنف صرف القروض للعاملين بجميع أنواعها اعتبارا من 1/6/2012 علما بأنها كانت موقوفة منذ 7/12/2011. بلغ مجموع القروض الممنوحة حتى 31/7/2012 مليون دينار، استفاد منها 316 مشترك وبلغ العائد تقريبا 10 مليون. تحصيل أرباح الاستثمارات في الأسهم تم تحصيل أرباح عن سنوات سابقة تصل إلى عام 2004 لم يكن هناك متابعة سابقة لتحصيلها. بلغ مجموع المبالغ المحصلة خلال عام 2012 تقريبا 60,000 دينار. مكاسب بيع الاستثمارات في الأسهم تم تحقيق مكاسب بلغت 775,000 دينار من خلال بيع استثمارات أسهم في أسواق عالمية، وهناك انخفاض شديد في أسعار الأسهم في السوق المحلية حيث خسرت المحفظة ثلثي تكلفة رأس مال تلك الأسهم. السوق المحلية خسارة يعني ورقية، إنما بعد سنة عن قيمتها صارت منخفضة. في مجال الاستثمار في الأراضي استكملت إجراءات تسجيل قطع أراضي وتسوية أمورها القانونية بعد أن كانت عارفة لسنوات يعود بعضها إلى عام 2005 وأدخلت التنظيم. العمل جاري على تسجيلها بأسماء المشتركين، وهو ما أنها مشكلة كبيرة كانت عصية على الحل في وقت من الأوقات. يجري العمل حاليا على تسجيل عمارة الزرقاء كانت الجامعة قد اشترتها لكن لم تكن مقررة باسم الجامعة واستثمارها بشكل أكثر فاعلية. سجلت أراضي المركز التي لم تكن مسجلة أيضا باسم الجامعة والصناديق باسم صندوق الاستثمار. طبعا سيصار أيضا إلى عقد مؤتمر عن الصناديق وقت الانتهاء من كافة إشكاليات الصناديق، ووقتئذ سيفتح المجال للحديث عنها من الإخوان المتخصصين في جانب الاستثمار. أشكر لكم اهتمامكم، أشكر لكم متابعتكم وحرصكم أيضا على الارتقاء بمستوى الأداء في مؤسسات التعليم العالي وعلى حسن متابعة أداء الجامعة الأردنية. ثقتي بزملائي عالية وثقتي بكم أعلى، بأن دائما وأبدا تكون رقاباتنا منتجة ومباشرة، وأي معلومات تعتقدوا أنها مناسبة لتقريراتكم مكتبي وقلبي مفتوح. كذلك الحال مكاتب زملائي نواب الرئيس وأعضاء الهيئة التدريسية والإدارية كل حسب اختصاصه. الجسم الصحفي هو جزء لا يتجزأ من الجسم الأردني والجسم الأكاديمي، ومهمتنا الواحدة هي الارتقاء بمستوى الأداء وتطويره. وشكرا لكم، الله يعطيكم العافية. أستاذي في عندي أسئلة سريعة. هل يوجد توجه لإعادة النظر في موضوع الإعلانات من الرموز إلى أرقام؟ أنا بعتبر أنا شخصيا كرجال الأردنية بعتبره واحد حتى التأكيد الأخير أنا بعتبره بالغير. بالنسبة لفريق العقبة، هل يوجد خطة لاستقطاب طلبة من الدول المجاورة خاصة المصارف فترة من الزمن لكن ما فيش أي طالب يدرس فيه وما فيش حاجة شغل يشتغل؟ بالنسبة للموضوع ما رأيك بنقابة الأساتذة الجامعيين أساتذة الجامعة؟ كم عدد قراءات الاختراع التي سجلها أساتذة الجامعة في العام الماضي؟ إذا كنا
كم عدد الابحاث المحكمه الدوليه التي تنتجها الجامعه خلال شهر خلال سنه، وكم عدد الطلبه الذين سيدخلون هذا العام في الجامعه؟ خليني اجاوب هذا لانه ممكن يطفي على بعض الاسئله، جزء منه في معلومات المشاركه في السياق. العلامات الى رموز لا عوده الى العلامات بالمعنى، لانه الرموز فيها مرونه وفيها لصالح الطالب. الاشكاليه في الرموز سابقا كانت تظلم فئه لحساب فئه بالمعنى، وبالتالي كان يبين الرقم 84 او 87 انه رقم. الان في ادخال بعض التحسينات على الرموز بلس وهذول وزعت الرينج اللي بده يكون فيه بشكل ايسر، لكن لاحقا ممكن انه يصير في تفسيرات. الملاحظات اللي كانت تيجي من الطلبه وهم محقين في ذلك انه طيب انا بعرف علامه الامتحان الاول، بعرف علامه الامتحان الثاني، ما بعرف علامه الفاينل، بفكر حالي عملت كويس، ما بعرف السكيل اللي تم التصحيح عليه، بطلع سي، وانا كنت معتقد اني لازم اجيب بي. الحل لمثل هذا الامر وعدنا الطلاب بانه لا، راح يصير على الويب سايت انت بتعرف علامتك الاول والثاني والفاينل والسكيل اللي تم التصحيح عليه، لانه هو مش سر، وهذا السكيل اللي احنا بنسوي عليه براعي مصالح الطلاب، وبالتالي ممكن طالب يكون جايب 70 في المساق بالمعنى وعلى الكيف صار تقدير جيد، وممكن طالب يكون جايب 80 وعلى الكيف يكون سي. ليش؟ لأن كلنا جايبين تسعينات وأقل واحد جاي يعرف عشان يطمن ويقر عنه بأنه أنا مستواي في هذه الشعبة هيك شكله، لكن في الشعبة التي تلي قد يكون الوضع مختلف، وهذا من مصلحة الطالب. بالتالي نحن مع مصلحة الطالب ومع التطوير. استقطاب طلبة، نعم، أنا في سياق الحديث قلت إنه راح نستقطب طلبة على محورين. المحور الأول دراسات عليا الدرجة الأولى بدءا من هذا الفصل. طرحنا مجموعة من برامج الماجستير اللي تدرس في الجامعة الأردنية، بس تدرس من خلال الجامعة الأردنية عبر يعني خلينا نقول وأيضا راح يكون في عندنا تارجت للطلبة السعوديين بمنطقة تبوك تحديدا. وللفصول القادمة الاتفاقيات اللي احنا وقعناها مع الجامعات الدولية بتشترط انه يكون في جزء من الطلبة يمضوا وقت من دراستهم في فرع العقبة، والمدرسة الصيفية في حال الإمكان من كافة أمورها، وإن شاء الله قطعنا شوط كبير فيها، ستكون بالدرجة الأولى للطلبة الغير أردنيين، لأنه احنا بدنا ندرس لغة إنجليزية وندرس فرنسية وندرس لغات مختلفة بالإضافة إلى برنامج سياحي، وبالتالي راح يكون معنا شركاء قطاع السياحة. نقابة الأساتذة في الجامعة، أنا سبق أنه لي رأي واضح، أنا مع مراعاة حقوق الزملاء الأكاديميين والإداريين داخل حرم المؤسسة التعليمية الواحدة، لأنه إحنا الأكاديمية عندنا مستقرة الحمد لله، في عندنا مجالس مختلفة وفي عندنا أنظمة وتعليمات، فإذا كان الهدف هو حماية هذه المصالح فإذا الأنظمة والتعليمات ركيزة أساسية لتحصيل وتحصين مثل هذه الحقوق. وإذا كان الحديث عن المهن كمهن، الآن إحنا الجسم الأكاديمي مقسم عندنا إلى جزئين بالمعنى العام. جزء مهني أصلا هو ينتمي إلى نقابات، من أمثلة نقابة المهندسين، نقابة الأطباء والصيادلة وطب الأسنان والمحامين وغير ذلك من هذا، وبالتالي هم يعني منتمين إلى نقابات ولا يجوز الجمع مع نقابات. وإذا كان في التخصصات الإنسانية والتخصصات العلمية اللي ناهي من النقابات، أنا بعتقد بظل موجودة نقابة المعلمين، وبإمكان إذا كان هذا الفكر أن نطور في نقابة المعلمين بحيث أن تشمل، وأنا كشخص منفرد طلبت من نقابة المعلمين رسميا أنهم يقبلوني عضو معهم كعضو هيئة التدريس معلم، فأنا أول على آخر معلم، لكن أنا أمارس مهنة التدريس في الحرم الجامعي.
يشرفني اني انا اكون عضو معهم، وانا لا زلت انتظر باجابتهم، فاذا قبلون عضو رسمي ساكون، واذا قبلون عضو شرف ساكون، وان لم اقبل عندهم ساكون ايضا من الاخوان الداعمين المؤيدين لتطوير هذه المهن من خلال اصولها. فالمهنه التعليميه مهنه واحده لا تتجزا، لكن نختلف في المواقع. معلم الروضه، معلم الابتدائي، معلم الثانوي، وعضو هيئه التدريس في كليه المجتمع او في الحرم الجامعي. وبالتالي الزملاء اللي منتمين الى نقاباتهم المهنيه هم يعني لهم جانبهم مغطى، والاخرين اذا رغبوا بامكانهم ان ينتموا الى نقابه المعلمين اذا ايضا رغبوا الى طرف. هذا راي شخصي وغير ملزم، لكنني ايضا بالمقابل بحترم راي زملائي اللي بيعتقدوا انه انشاء نقابه ممكن ان يحقق لهم اساسيات، وفيما لو انشات مثل هذه النقابه وكان اختياري انا لن اختار ان اكون عضو في مثل هذه النقابه، لاني ساكون باذن الله عضو في نقابه المعلمين، ولا يجوز الازدواجيه بين النقابتين. معدل الانفاق على البحث العلمي موجود قائم، اذا رغبتم ممكن انه نزود فيها في حقائق الارقام الا اذا موجود معنا. عدد الابحاث المدعومه 106 بحث، قيمه الدعم لهذه الابحاث 993,000 دينار، عدد الابحاث التمزية في التخصصات 26، قيمه الدعم 70,000، قيمه دعم الابحاث الطلابيه 79,000، المجموع النهائي 1,000,000 تقريبا موجود في حقائق. هذا خط رئيس المشروع، اعضاء هيئه التدريس في المشروع تقريبا 3,000 إلى 4,000 باحث سنويا. موجود في البيان. نعم. لا دورك. دور عندك. طيب المال عصب الحياة. بدنا الوضع المالي للجامعة الدكتور هاي شغلة. الشغلة الثانية تعرضت يعني الجامعة إلى استنزاف مالي منه 4.5 مليون دينار على طول الجامعة خاصة في عهد سلامكم عشان ما نزعل علينا فاتورة الدكتور. بعدين قرار تعويضات نهاية الخدمة من عام 96، هذا القرار هذا مسؤول كان ولا قرار محكوم ولا كيف تأثيره على الجامعة؟ بعدين عندكم شغلة حقيقة يعني حكيتوا من كل الشغلات الإيجابية من حقنا تسمع الشغلات اللي بنسمعها احنا اتصلنا اللي هو تعديل أوضاع الموظفين. عدلت الجامعة وضع 79 موظف، عندكم تبقى عدد 30 موظف فقط هم رواتبهم الأساسية أقل من 79، الموضوع فوق 79 لو عدلتوهم حيوصلوا مش حيأثروا على مسيرة الجامعة المالية كشغل. بعدين حققوا مجال الماجستير المتفوق، أنا درست يعني كان لي الشرف إني درست أحدهم والآن حصل على ماجستير إعلام. هذا الإنسان يجب أن يكافئ، يجب أن يأخذ حقه. بعدين في إنهاء خدمات الموظفين اللي أنا مقبول، أنا مقتنع على جامعتكم الموقرة أنها تلغي التخريج بتقدير مقبول، خلوا يتخرج طالب عندكم جيد عشان ما يعني كل اللي بيتخرج مقبول ما يتوظف، وكل اللي بتروح عليهم يتحججوا إنه المقبول ما بتوظف، والواسطات الكل بيزرق مقبول، الكل بيتعين مقبول. وهون يطبق على الناس الضعاف اللي ما لهم واسطة يعني. احنا بنشوف بنعاني وبنشوف في ناس معهم مقبول بأفضل المراكز الإدارية في الدوائر ويأخذوا بعقود على مرات أي واحد ياخذ دكتوراه هو تقدير مقبول بخلوه. كم منها خدمات 2 أو 3 من المدرسة عندكم كان المفروض تطوروهم. دكتور العالمية، وبعرف العالمية المقصود فيها العالمية هاي شغلة، والعملية التربوية والعنف ورد استراتيجيتك يعني هل ستكتفوا بس في تدريس مادة الأخلاقيات أو تكون على شكل محاضرات تجميعية للطلبة وتوجيههم؟ أنا أعتقد أنه في بداية كل عام جامعي يتحدث الرئيس للطلبة ويحكي لهم عن كل هذه المسائل وما تغير في واقع طلبتنا، لأنه ما في ظروف اقتصادية وضغط نفسي عليهم ويجوا الواحد ربما يعني يمارس العنف علشان يجلب النظر إليهم ويقول هاي أنا زالم الموضوع. شكرا جزيلا. ما حصل يا صاحبي. وضعنا المالي وضع دقيق. هذا ينسجم مع وضع المملكة. الجامعة الأردنية لم تشبع بدعم
من وزارة التعليم العالي أو من الدولة الأردنية لسنوات أكثر من 3 سنوات 4 سنوات. إذا من العام 2008 لغاية اليوم مجموع ما حصلت عليه الجامعة الأردنية من دعم من الدولة الأردنية نصف مليون دينار. وبالتالي هذا وضع يعني يعطيكم مؤشر. لأن بالإضافة إلى هذا كان في عندنا نفقات في العقبة، وعندنا نفقات في زيادة رواتب أعضاء التدريس والإداريين، يعني نفقات أيضا بكذا وغيره. الجامعات الأردنية كانت تكمل جزء من المكارم، يعني من مكرمة أبناء المخيمات، أبناء عشائر، مكرمة الديوان الملكي وغيره. وبالتالي في لقاء رؤساء الجامعات مع سيدنا وفي تحسس جلالة الملك لكل ما يذكر وكل ما يتحدث عنه عن التطوير. اليوم الجرائد تتحدث عن يعني إلغاء جميع هذه الامتيازات اللي كانت. وبالتالي حدث من امبارح. نعم حدث من امبارح، بس احنا قرأناها اليوم سيدنا يعني يقود ايضا التطوير في التعليم العالي الاردني. كلفة هذا القرار اذا بنتحدث فلوس تقارب 4.5 مليون دينار اردني. مكرمات الديوان، مش مكرمات الديوان، ما بنتحدث عن مكرمات، عن جميع، عن الاجمالي، عن المادة 22 طبعا، عن نتحدث عن مكرمة المخيمات، نتحدث عن مكرمة ابناء جمعة العشائر، عن المدارس الاقل عرضا، عن مكرمة الديوان الملكي، عن البعثات، عن القوائم الخاصة، عن كل من يقبل خارج قوائم الموحد. الجامعة الأردنية. نعم نتحدث عن الجامعة الأردنية. أنا رئيس الجامعة الأردنية واحترم باقي الجامعات. فكلفته هذا علينا 4.5 مليون دينار. الآن إذا استمرنا بهذا النهج مع زيادة التطوير راح تكون فرص الجامعات فيما في ذلك الجامعة الأردنية أحسن حالا. وهذا جزء منه أيضا إيجابي على جوانب العلم. يعني هذا من خطة يعني جلالة الملك لما اتخذ مثل هذا القرار اتخذ بناء على مسوغات، بناء على لقاءاته مع الطلاب واتحادات الطلبة، بناء على لقاءاته مع رؤساء الجامعات، بناء على لقاءاته مع الأحزاب، مع الفعاليات الشعبية، مع وجهاء العشائر، مع كل فعاليات المجتمع المدني. كان في هناك شبه إجماع بأنه جلالة الملك يقود التغيير السياسي، وجلالة الملك يقود التغيير الاقتصادي، وجلالة الملك عليه أيضا أن يقود التغيير التربوي. فكان هذا محور من المحاور، لأن كل الدراسات كانت تشير لأن جزء من أسباب العنف اللي هو التفاوت في القبولات وعدم الشعور بالعدالة. إذا تحقيق المبدأ هذا العدالة الآن راح يكون في عندنا طلبة يقبلوا أولا، ومن ثم يعطى لهم البناء بناء على معطيات محددة. الاستراتيجية العنف احنا مش فقط المساء. استراتيجية العنف ونشرناها مرتين 3 تحدثنا عنها. كانت تتحدث عن 3 محاور. استراتيجية العنف في الجامعة الأردنية اللي هي أيضا راعت ما كتب في استراتيجية التعليم العالي، أيضا تم مناقشتها مع سيدنا. استراتيجية العنف تبع الجامعة الأردنية قلنا 3 محاور. المحور الأول اللي هو محور وقائي. محور وقائي، احنا الأصل في الأشياء أن لا يكون هناك مشاجرة. وبالتالي في هذا المحور طلبنا من أساتذتنا بأنهم يخصصوا جزء من محاضراتهم للحديث عن العنف، للحديث عن العدالة وغيرها. عندنا هيكلة بعض المساقات أو الخطط بحيث أنها تراعي مثل هذا البرنامج. تحدثنا عن المادة اللي أنت أثرت الحديث فيها عن الأخلاقيات وأخلاقيات الجامعة وغيرها. في حديث من خلال إذاعة الجامعة، وفي حديث على الأقل أول أربعاء من كل شهر حديث مباشر على الهواء مباشرة مع رئيس الجامعة، وبالتالي أي شخص يستطيع الحصول على معلومة. في حديث وتطوير لمهنة الأمن الجامعي وزيادة أعدادهم، وبناء العام أيضا نعطى الجامعة الأردنية بدأت بالتفكير المنطقي لحل الإشكالية. لجأنا إلى الأمن العام لأنه يرصد لنا لمدة يوم كامل وين أخطائنا الأمنية، ويعطونا دراسة أمنية مفصلة وين العجز
الحاجز الامني عندنا، سواء على الابواب سواء على جانب السلوك او غيره، وضعنا هذا موضع تنفيذ. في الجانب العلاجي طبعا تخلل ذلك تقسيمات في الامن باستحداث شعبه او استحداث مجموعه، لا تسميها شعبه، استحداث مجموعه مهمتهم انه يعني اذا صار في اشكاليه او عرفوا انه في اشكاليه يتواصلوا مباشره مع اطراف النزاع ويحلوها وديا، بالاضافه الى مجموعه اخرى كان هدفهم انه اذا صارت المشكله ما يروح موظف واحد، يروح مجموعه 12 واحد حتى انهم يطوقوا الحدث وما ينتج. هذا كله من الجانب الوقائي. من الجانب الاجرائي الان في حديث وفي عمل مباشر مع زملائنا لجان التحقيق، بحيث انه سويه التقرير تكون عاليه ومهنيه التقرير تكون عاليه والاجراءات القانونيه في التقرير تكون عاليه، حتى اذا ما صدرت العقوبه تكون قطعيه. بالتالي هذا جانب. الجانب الاخر طورنا احنا مثل ما حكينا في اساليب التعاطي مع المشاكل ابتداء. جانب منه امن الكتروني، لان مطروح عطاء لتركيب كاميرات اضافيه للكاميرات الموجوده، لها مزايا تختلف عن مزايا الكاميرات العامه اللي هي يعني خلينا نسميها مثل المجسات. بالتالي احنا ممكن نرصد الانفعالات، واذا كان في عندنا اشكاليه مع الطالب بدءا راح نحوله الى مراكز متخصصه للارشاد، واستحدثنا لهذا الامر الان عياده متخصصه في قسم علم النفس يعني بالسلوكات، حتى ان نتحدث مع الطلاب بروح ورويه صحيحه، بالاضافه الى المركز الموجود في عماد الشرطه. اضافه الى هذا في عندنا الامن الطلابي، الان حديث عمل مباشر مع اتحاد الطلبه، بحيث ان الطلبه اقدر على اداره انفسهم بانفسهم بالمعنى، وهم اقدر على تعديل سلوكات زملائهم من الاخرين، او اللي بنسميها الاداره بالاقران. وبالتالي هؤلاء الطلبه راح يكونوا ايضا ساعد قوي، ساعد ايمن لاداره الجامعه برصد مثل هذه الاشكالات والتحدث عنها. وبالتالي في خطه متكامله، جزء بسيط منها الماده الاخلاقيه، لان جزء منها ايضا بتتحدث عن المسلكيات، جزء منها بتتحدث عن الاقتصاد، جزء منها بتتحدث عن المضامين السياسيه الاخرى، جزء منها بتتحدث عن العداله اللي باشر فيها جلاله الملك، جزء منها راح يصير في عن قانون الانتخابات لاتحاد الطلبه. يعني نلاحظ منظومه كبيره من المضامين احنا اختزلناها بكلمات، لانه سبق الحديث وما بدي يكون ازعج اسمعكم باني انا اعيد القراءه. العالميه المقصود فيها اللي هو الرانكينج، التصنيف. احنا الجامعه الاردنيه عمرها 50 سنه، طبعا بالنسبه لنا كاردنيين عمر كبير. لما بدنا نقارن حالنا باعمار الجامعات، في جامعات عمرها 1000 سنه و1400 سنه و800 سنه و700 سنه، بالتالي سبقونا بسنوات كبيره. لان تصنيفنا كجامعات عربيه وجامعات اسلاميه دائما وابدا بيجي في ذيل القائمه، لانه ما بننشر عنا حقائقنا ومعلوماتنا، وايضا مفاهيمنا دائما بتكون يعني محليه. فحتى أن نصل إلى مثل هذا الأمر لابد من أنه العالم يعرفنا، لابد أنه نكون إحنا لنا رقم عالمي، رقم 1423 اللي هو في الكلاستر 601 أظن رقم بعيد. فبالتالي أي مشروع لما بدك أنت توقعه مع العالم، أو لما بدك أنت تبعث إفادات، أو لما بدك تأخذ ريكوجنيشن معين، بتكون يعني دورك كثير بعيد. فرأينا مناسب أنه إحنا قبل ما نخوض بتفاصيل أن نكون جامعة بحثية أو جامعة غير ذلك، يجب أن يكون لنا وزن على المستوى العالمي، يجب أن يكون لنا موقع مع موقع الجامعات المتقدمة، حتى أن ننافس دائما وأبدا على ما هو أفضل. فرأينا مناسب أول أنه إحنا نبدأ بترميم البيت الداخلي للجامعة الأردنية. كل المعلومات موجودة، الخبرات فذة، زملائنا عندهم يعني خبرة عريقة، عندنا باحثين متميزين، لكن هذه المعلومات مبعثرة في أروقة الجامعة المختلفة، في الإجراءات الإدارية اللي احنا بنتحدث فيها، مع النهج اللي احنا بنتحدث عنه،
راح نصل باذن الله الى ان نكون جامعه مصنفه. في مرحلتنا الاولى التارجت تبعنا ان نكون من اول 500 جامعه، راح نصير من اول 200، راح نصير من اول 100 جامعه، راح نستقر. كل ما نطلب طلب مثل هذا ترجمته انه بيصير ضغط شديد عندنا على جوده البرامج التعليميه وعلى جوده الاداءات وعلى كذا، مشان هيك احنا بنتحدث عن مجتمع المعرفه ونتحدث عن مجمع المعرفي بالمعنى اللي بده يوقع عندنا الايلتس والانترنت او خمس نواتج التعلم، واللي بده يوقع عندنا الكي بي ايز كي بيرفورمانس انديكيتور قياس نواتج التعلم المعرويه وعلى كذا. وهذا الان احنا انهينا الخارطه له كامله. كان يفترض انه خلال هذا الاسبوع نبدا نشتغل عليهم. نتيجه للصيام قصر اليوم وما الى ذلك راح نباشر بعد العيد باذن الله البدء بالتدريب الداخلي على هذا المجمع المعرفي اللي احنا سميناه، وهو موجود الان جاهز عندي، واذا رغبت في اي لحظه من اللحظات ممكن نطلع حضراتكم عليه. بنحدد او اذا رغبت يعني بما ترونه مناسبا، بس انه جاهز الان. اطلاقه راح يكون بعد العيد باذن الله. راح نبدا تدريب الاساتذه العمداء ابتداء، من ثم راح نبدا بالكليات وبالاقسام وبالزملاء الاداريين كل حسب اختصاصه. واخر المطاف مثل ما قلنا الموازنات القادمه ستكون موازنات موجهه، سيكون في بند في الموازنه باتجاه كل مرفق من المرافق اللي احنا بنتحدث عنها. كل هذا نتامل خير انه وضعنا المالي يتحسن، نتامل انه امورنا تمشي على الصراط المستقيم اللي احنا راسمينه، وبكل الدعم اللي كان في حكي صادر في تعديل تعليمات اتحاد طلبة الجامعة، وعطيتك حكيت انه هالمرة طلبت من الطلاب نفسهم انهم يصيغوا تعليماتهم وترفع لهم، فاذا في اشياء ابرز ممكن تتغير من هذا الموضوع، وايش الاشياء اللي لقيتها انها مناسبة انها تقال. هاي النقطة. النقطة الثانية موضوع الموازي والبرنامج الموازي اللي هو حل الجامعة الأردنية والموازي. يعني هل بده يكون في مع تصريحات حضرتك أعطينا على موضوع تخفيض 5%؟ هل بده يكون في الإبقاء على نفس أعداد الموازي تبعت العام الماضي؟ هل بده تصير مع استحداث الموازي الدولي اللي حكينا حضرتك عنه؟ وآخر نقطة قرار الدكتور الملكي اللي نشر اليوم الصحف، هل مع أنت كرئيس الجامعة الأردنية بإلغاء كل الاستثناءات الموجودة، سيما أن حكيت عن رقم كثير عالي هو 4 ملايين سنويا في الجامعة الأردنية فقط، ناهيك عن باقي الجامعات، إضافة للدراسات الحديثة عن موضوع هاي الاستثناءات، يعني سبب رئيسي بيعود من أسباب إحداث عنف الجامعات. شكرا. جامعة معترف فيها من هالقصص. بعد شوي راح نرجع للناس اللي تقديره جيد لكنه ايضا يعني مش ماخذ موافقه، لانه في البدايه لا يجوز انك تكافئ بدون موافقه المخالف. اول شيء بدك انت تمشي اللي ماشي صح، اللي هو تقدم بطلبك الموافقه، اللي هو راح على الجامعه ودرس التخصص اللي بدك اياه وهكذا. بعد نصل الى مراحل الزملاء الاخرين، لكن الاجراء بدا، الاسس وضعت والمعامله مستمره، وكانت لجنه الموظفين تنعقد مره كل اسبوعين، الان صارت مرتين بالاسبوع، 3 مرات بالاسبوع زودناها، طلبنا منهم اليوم انهم يصيروا 4 مرات بالاسبوع. كيف بعدين على الجميع؟ انت وقفت عند الرقم 79 لانه فعلا نشرنا 79 بعد صح صدق، بس كان 79 هلا صار اليوم هي 19. إذا بتسأل الأسبوع الجاي يكون 129، لأنه في عندنا لجان 3 لجان تجتمع 3 مرات في الأسبوع. هلا العدد الكلي والله لا شو بقول لك. 90 واحد الحاليين اللي مع المستشفى الموجودين القادمين لاكتساب الشهادات. طيب إذا 200 خلينا نقول صار 120 محاسب مطلق 80 لا في بروسيس، بس ما بصير أنا نعالجه كأسماء، نعالجه كإجراء. الآن انهاء الناس الخدمات المقبول لم ننهي أي شخص، لأن المدرسة النموذجية فترة من الفترات تم إجراء بعض التعيينات اللي هي كانت مخالفة لشروط الإعلان أو بدون إعلان. صاروا يشتكوا على بعض، يعني هم الناس اللي في المدرسة مع إخواننا بالصحافة الإلكترونية بلشوا يكتبوا
الآن كتابي واحد جاي واحد رايح، كل يوم استجواب من ديوان المحاسب، كل يوم استجواب من مكافحة الفساد، كل يوم كل يوم كل يوم. فقلنا الباب اللي بيجيك منه ريح سده واستريح. شو اللي بدكم اياه؟ ما بدكم اياهم اثنين تصلح مدرستكم اذا قلناهم؟ مع السلامة. أما مش إنه إحنا انهينا عقودهم بأنه مقبول، انهينا عقودهم نتيجة تكرار الشكاوى، نتيجة لأن وجودهم ما كان بناء على إعلان، لأن وجودهم ما كان بناء على منافسة، لأن وجودهم ما كان بناء على كذا حتى تقدر أنت تدافع عن قرار متخذ سابقا، وبالتالي كان لابد من أن تتخذ مثل القرار. يعني الإجراء كله هلا مو في تصير قصص، هلا إنه يتعدد المقبول، المقبول يتعين ولا يتعين. الآن لا يوجد في أنظمة الجامعة ولا في تعليمات الجامعة ما يفيد بأنه يجب أن يكون عضو الإداري حاصل على تقدير جيد. هذا مش موجود في النظام مشان نعدله أو نلغيه. لكن هذه شروط خاصة. بدأ صاحب الإعلان أحيانا أنا بدي ماجستير، بنقول له ما بصير تقول ماجستير، بقول لك هو أنا بدي ماجستير، بدي واحد ماجستير حقوق، بقول لازم تأخذ مليون حقوق. بصوت أما مشان نلغي، مشان أنا أجي رئيس جامعة أقول قررت إلغاء، ما في شيء ألغيه. لا يوجد في النظام. إذا عين موظف إداري تقديره مقبول لا يعتبر، وهذا لازم نفهم كلنا كأخوان صحفيين أيضا، لا يعتبر مخالفة لأنظمة وقوانين وتعليمات وأسس العمل في الجامعة. لا يعتبر مخالفة. مش لا بس أنا أعرف تماما ما تقول، لكن أحيانا يتخذ هذا لغاية بنفسه أمر. أنا بدي أعين شيء ما بدي أعين صار فحط لازم يعين. هذا عنده خبرة أكثر. هلا ما لازم ناخذ دائما حسن النوايا إلى أن العكس، مش العكس، أن كل الناس سيئين إلا كل نواتج هذه التفصيلات كانت العكس. لا سيدي، هلا إحنا اللي بنقوله إنه الأصل إنه يتقدم الناس ومنافسة ويختار الأفضل. إذا كان آخر واحد تقديره ممتاز بصفي معاه، إحنا بنقول اللي أقل من ممتاز ما له دور بالمنافسة. وإذا كنا قلنا إنه اللي أخذنا آخر واحد مقبول وطلع مقبول هو ما عندنا مشكلة فيه. هذا سيعالج إلى فترات لاحقة. تعليمات اتحاد الطلبة، أنا نعم التقيت أكثر من مرة مع زملائنا وأبنائنا في اتحاد الطلبة، وهم على قدر عالي من المسؤولية وعلى قدر عالي من الفهم أيضا لمقتضيات المرحلة ولمقتضيات العمل في الجامعة. وأنا طلبت منهم، قلت لهم إنه يا أخي الجامعة جزء لا يتجزأ من الدولة الأردنية. ما دام في عندنا البرلمان الأردني يناقش تعديل قانون الانتخاب، إذا من باب أولى أيضا أن تقوم الجامعة الأردنية بإعادة قراءة قانون انتخاب أو تعليمات اتحاد الطلبة بما يتوافق مع هذا الأمر. وكان أمنيتي ورغبتي أنه يصير القانون أو يعني التعليمات اللي بدهم ينتخبوا عليها مجلس اتحاد الطلبة القادم يتماهى أو يشابه ما تجرى عليه انتخابات المملكة الأردنية الهاشمية، لأن جزء واحد. بالتالي احنا بدنا ندرب أبنائنا أيضا مثل ما بندربهم على اكتساب المعارف والمهارات، بدنا ندربهم على اكتساب القيم الديمقراطية والمواطن الصح. طلبنا منهم أنهم يتقدموا لنا بتعليمات، تابعتهم يعني بحث مستمر. الآن تقدموا لي بنسخة معدلة لتعليمات الاتحاد، وفيها مجموعة من البدائل. أحل هذا الأمر إلى الدائرة القانونية التي تدرس هذه البدائل وبدائل أخرى مع ممثلي الاتحاد. بتوقع قبل نهاية هذا الشهر راح يرجعوا علي بنسخة شبه معدلة بالمعنى العام أو متفق عليها. بعد العيد بس تصل هذه النسخة راح أدعو كل فعاليات الطلاب أيضا، لأنه بدنا الأندية والجمعيات وباقي الآخرين أن يكون لهم رأي دور مساند في إنجاح مثل هذه العملية. بعتقد أنه راح يكون في عندنا تعليمات لانتخاب طلبة الجامعة الأردنية يكافئ أو يفوق ما هو موجود لانتخابات الدورة البرلمانية الأردنية القادمة. في شيء أبرز فيها يعني؟ الأبرز فيها أنه يعني قلت لك راح يكون في زيادة لعدد المقاعد حتى أنه نعطي أيضا تمثيل أفضل للكليات اللي عدد الطلاب فيها عالي.
نتوقع أن يكون في عندنا إذا تم الاتفاق قائمة على مستوى الجامعة، وبالتالي أيضا كأنه يعني كتشريك تمثيلي قلنا لهم الجامعة الأردنية هي المملكة الأردنية الهاشمية، وكليات الجامعة هي محافظات المملكة الأردنية الهاشمية، وأقسام الجامعة هي دوائر الفرعية لمحافظات المملكة الأردنية الهاشمية، والقائمة الوطنية هي قائمة الجامعة الأردنية. فسنخرج بشيء يشابه يفوق يماثل أقل شيء بسيط مما هو موجود على الساحة الأردنية، لأن طالب الجامعة الأردنية هو الذي سيقود التغيير بإذن الله الإيجابي في القادم الأيام، لأنه إحنا كنا بنجتهد لهم، يعني هم اللي راح يكونوا في رئاسات الحكومات، هم اللي راح يكونوا الوزراء، هم اللي راح يكونوا السفراء ورؤساء الجامعات وقادة الرأي وغير ذلك، وبالتالي لابد من أنه إحنا أيضا نجتهد على تهيئة مناخ ديمقراطي حقيقي نظيف للإشراف، وبما في ذلك سيصار إلى تشكيل هيئة مستقلة للإشراف على الطلبة تشابه أو تماثل الهيئة المستقلة للإشراف على انتخابات المملكة. سيكون هنا تمرين بالذخيرة الحية بالمعنى على تطبيقات الديمقراطية بالطريقة المثلى. شكرا سيدي. يعني في البداية الموازي أنا تخفيض 5% ويمكن يكون أكثر شوي بعد. الموازي كان نميز لا نية لدى الجامعة الأردنية لرفع الرسوم على البرنامج القبول الموحد ولا على البرنامج الموازي للطلبة الأردنيين وتحت أي ظرف وبغض النظر عن الوضع المالي للجامعة. لا. الآن الجامعة تقدمت بطلب تخصيص المقاعد للتعليم العالي، تم تحديدها أظن 3000 وشيء. يمكن يزاد العدد الآن في ضوء قرار جلالة الملك، ممكن يزيد كمان رقم، في يمكن بحدود 300 طالب راح يقبلوا ضمن المدارس الظروف الخاصة وغيره. بالتالي يمكن أنه نتوسع شوي بسيطة بالقبول الموازي للطلبة الأردنيين بنفس الرسوم اللي معلنة سابقا، وراح يكون أيضا الفارق إلى طلبة البرنامج الدولي. البرنامج الدولي هو أيضا التارجت تبعته طلبة غير أردنيين، بالتالي يفترض أنهم يدفعوا كلفة يعني تعليم. قلنا لن ترفع الرسوم، ولن نرفع الرسوم على طلبة البرنامج الموحد ولا على طلبة البرنامج الموازي للطلبة الأردنيين. شكرا سيدي الرئيس. في البداية دكتور الرئيس شكرا لكم على يعني ما أتحفتم بمسامعنا من إنجازات طيبة لكم ولأسرة الجامعة اللي بنفخر فيها، وهذه يعني ليست بشيء غريب على جامعة هي رحم الوطن وهي منجز وطني كبير. سيد الرئيس، لكن أنا يعني كان لي شرف العمل في الجامعة لفترة محدودة، وكان لي عدد من الملاحظات أود يعني سؤال حول عدد منها. الآن سيد الرئيس موضوع مشكلة مداخل الجامعة الأردنية والأزمة المرورية الخانقة خلال فترة الصباح وفترة مغادرة الطلبة، مشكلة البوابات. كان هناك وعود من الإدارة السابقة بأنه يكون ضمن احتفاليات اليوبيل الذهبي تصميم 3 بوابات وجسر أمام المدخل الجنوبي، هل هذا ما زال قائم أم ماذا؟ أجاوبك على واحدة. تفضل. البوابات لم يعد قائما، لم ترصد الإدارة السابقة ولا الإدارة الحالية أي فلوس حكي. أما أن نسوي مداخل، الأولوية ليست لاستحداث مداخل أو تحسين المداخل، الأولوية عندي لبناء كليات، الأولوية عندي لصيانة الحرم الجامعي اللي هو متعالي، الأولوية عندي إلى المستودعات في كليات العلوم، الأولوية عندي إلى مستشفى الجامعة، الأولوية عندي إلى المحافظة على زملائي أعضاء الهيئة التدريسية والإداريين اللي ينجزون. بالتالي أما الأزمة المرورية نتحدث عن الأزمة المرورية خانة، كل يوم يزيدوا يعني دام السيارات رخيصة بعد تشتري سيارات ولا داخل مشكلة مع غلاء البنزين. بالضبط المطلع. عطوفة الرئيس، موضوع نظام العلامات أو بالأصح نظام عرض
استرحامات الطلبه الخريجين او اللي بيكون يعني طالب تخرج حمل ماده واحده او اكثر وتوقف تخرجه على 5 أو 6 علامات او على اشهر. هناك كان توجه بانه يكون هناك عرض، التوجه الحالي يتم عرض هذه المظالم من عقب قرار مجلس الكليه الى قرار مجلس الامداء ويتم التصويت عليه. الان اذا تمنع احد الامداء ما كان بالاجماع لا استرحام، لا استرحامات، لا استثناءات، حتى لو كانت على عشور، حتى لو كانت على عشور. الآن النظام واضح. الآن الطالب بيعطى فرص متساوية. بيعطى فرصة أولى بيأخذ الإنذار الأول، ما نجح بده يأخذ الإنذار الثاني، ما ظبط بده يتحول دراسة خاصة ضمن جولات. الجولة الأولى لما بتكون 70 ساعة، الجولة الثانية 90 ساعة، الجولة الأولى كذا وكذا. إذا استنفذ هذه الجولات لا استثناءات، لا خريج ولا غيره، بتقدموا هذا باب المجاملات للأقسام والكليات، وبيجتمع القسم وبيجتمع الكلية. كذلك تعليماتنا واضحة، القرار واضح، لا استرحام، لا استثناء. طلبة الجامعة الأردنية يجب أن يكونوا متساوون بالحقوق وبالواجبات. له حق بده ياخذ بدون استثناء، وعليه واجب بده ياخذ بدون استثناء. لا استثناء، لا تصويت، لا عرض على مجلس العمداء نهائيا. طيب سيدي الرئيس، بدي اعود لموضوع مهم جدا وانت حكيت انه نعمل على خلق يعني على نموذج مصغر من الوحده الاستثماريه في المؤسسات والشركات الكبرى على اساس جذب الاستثمارات وتسويق المنتجات اللي تخرج. الان كلياتنا بنعرف انه الجامعه الاردنيه تمتلك سلسله كبيره من المزارع في منطقه الاغوار، وقد اهديت مؤخرا مزرعه دواجن من وزاره الزراعه، منحت منحه الى الجامعه الاردنيه، لكن للاسف عم نشوف انه هناك بصراحة ما في تسويق لمنتجات هذه المزارع، وفي هناك حالة تردي بالأوضاع الإدارية لهذه المزارع. هل سيكون هناك إعادة النظر في واقع هذه المزارع، خاصة وأنها تعرف يعني هي بوابة، باعتبار بوابة استثمارية كبيرة جدا للطلبة، هي تكون موقع تدريبي وأيضا هي بتكون كبوابة استثمارية للجامعة. صحيح. الآن عندنا مشكلة حقيقية في مزارع الجامعة، وعندنا مشكلة حقيقية في الاستثمارات الجامعة، حكينا بجزء منها، لكن عندنا نية صادقة لإصلاح الموجود والبناء على التجارب الإيجابية. وهذا مدعاة كان إنه لما ألغينا معهد الزراعي بمعنى وجعناه إلى محطة حتى أن نعود إلى حيثيات. عندنا كانت مشكلة مثلا، جزء من المشكلة إنه ما في مياه تصل لها. بالتالي أعطينا إعازة الآن بحفر بئر توازي بالموقف ولا بالواحد من الطرق اثنين بئر بالأغوار. وجدنا أنه مشكلة ثانية لحالة، يعني قضينا بالأمن والأمن الإضافية. ما كان في بئر بدنا نحفر بئر، البئر الآن مياه مالحة، وبالتالي بدنا تحلية المياه. لاحظ يعني الأمور ما تيجي بس إنه نقول عندنا مشكلة، صح عندنا مشكلة مي، طيب خلينا نجيب مي، رحنا بدنا نجيب مي، طلعت المي مالحة، طيب نحليها، يلا عاد ما احنا قاعدين نظبط الفيلم الأول لما لاحق الفيلم اللي وراه. فهلا عندنا مشكلة، لكن المشكلة هي شوي. فقلنا خلينا نبدأ ب يعني إجراء دراسات أولية على الري والتنقية، على ري زراعة بعض، إعادة تحويل بعض الزراعات، بس راح يكون في شأن للجانب الزراعي بشأن مزارع الجامعة وباقي الاستثمارات من طيب سؤالي الأخير بس يعني موجزة. هلا يعني عطوفة الرئيس تحدثت عن الجانب الأكاديمي وعن جوانب التخصصات واستهداف التخصصات. عم نشوف إنه الجامعة الأردنية تركز على الجانب النظري أكثر مما هو الجانب المهني، وأنت تعرف إنه المتطلب بحاجة إنه نوجه برضه الشباب الأردني لمهارات حياتية وأيضا متطلبات مهنية، يعني تخصصات مهنية. الآن ما بنقدر يعني بالبلد ما بنقدر نجيب لكل شاب كرسي وطاولة، ولا بنقدر نعين لكل وظائف إدارية. هل هناك توجهات لوجود تخصصات مهنية، وأين وصل موضوع فتح فرع جامعة، فتح للجامعة ومستشفى الجامعة؟ هل سنشهد له حالة من التطور أم سيبقى قابعا كما هو، خاصة أنه يقدم خدمة نحو 1 مليون أردني من مختلف محافظات الوسط والجنوب؟ لا فروع جديدة للجامعة، يعني احنا مش بدون موافقة سلسلة مواد وكذا نفتح ما هي غلطة ومش حتعود.
الجامعة في الوحدات، ونفتح فرع الجامعة في عين الباشا، ونفتح في دير علق، ما في أحد. لن يكون للجامعة إلا فرع واحد يتيم في العالم وبس. لكن على الثقافة الأردنية يجيب طفل لأخوه أو أخو لأخوه مالي. هذا بما يخص هذا الأمر. الأمر الثاني التوجه التقني. نعم الجامعة الأردنية بدأ يعني فعلا وقعنا احنا مع جورج واشنطن اتفاقية بالسياحة لبرامج كذا، وبالتالي هم مع الUSAID راح يكونوا فندق صغير، وراح نكون جامعة عندنا فندقنا صغير بالعقبة اللي بندرب طلابنا على الكيترينج، بندربهم على المانجمنت، بندربهم على كذا كذا، وبنوظفهم. هذا يعني جانب. احنا بدأنا بأيضا توقيع اتفاقيات لغايات التدريب، وشرطنا أن يدرب فيها طلاب وإداريين في مراكز بحثية متقدمة. احنا اشترطنا بأن بحثنا يكون موجه نحو هذا. احنا في برامج الدراسات العليا 3 من اللي استحدثناهم هي انترمينجنج، يعني انترديسبلينري، مش تخصص واحد. بالتالي الخريج راح يكون له ميزه استثنائيه بغايه التفضيل. لكن هذه ايضا قرار مش كبسه زر، هذا بده ياخذ اي قرار بنقول هذا بده ياخذ 3 4 سنوات. احنا بنعتقد انه بعام 2030 عدد سكان المملكه الاردنيه الهاشميه راح يتضاعف، وبالتالي الى الان عندنا احنا بنضخ على السوق الاردني كجامعات وكمؤسسات وغيره 140,000 طالب وظيفي في السنه، بين التعليم العالي المحلي، بين التعليم العالي اللي بيجينا من الخارج مع الاردنيين اللي بيدرسوا برا، وبين مؤسسات التدريب المهني، وبين الراسبين بالتوجيهي، وبين اللي بالتنميه الصناعيه. 140,000 طالب وظيفي. الاردن بكل طاقاتها بما في ذلك التوظيف خارج الاردن ما بيستطيعوا يوظفوا اكثر من 40,000، اذا عندنا عاطل 100,000. مع الفرصه السكانيه 2030 راح يكون وضع كثير سيء. الجامعه الاردنيه من خلال مركز الدراسات الاستراتيجيه، المدير المالي راح يزعل منه، طلبنا منهم انهم يسوون لنا دراسه وصلنا لهم 100,000 دينار بعام 2013 يرصدوا لي حاله الاردن الاقتصاديه والاجتماعيه والسياسيه والبيئيه وبغيرها بحلول عام 2030. فبدي منهم دراسه شامله تعطيني وضعنا، مشان انا لما تجيني دراسه كامله متكامله بقدر ابرمج وضعي. اما لما بيجيني عن نظام يلا نسوي فرع نروح نسوي فرع، يلا نبطل عن فرع نبطل عن فرع، ما بصير. يعني الجامعه فيها عقول وفيها خبرات ويجب ان تستغل، وهم على قدر عالي من الاهتمام. يعني فكرتوا سيدي بموضوع استثمار العقبه، انه يكون مثلا في اعاده نظر لشروط القبول فيه؟ لا. يعني مثلا خلينا نحكي بصراحه، احنا بالاردن عم نوجه مئات الملايين سنويا للجامعات الخارجيه للطلبه الاردنيين اللي بيدرسوا تخصصات مثل الطب مثلا في روسيا او اوكرانيا او بعض التخصصات في الجامعات. لماذا لا يكون للجامعه الاردنيه مثلا استثناء بهذا الجانب، وانه حتى ان كانت الرسوم بايظه خلي رسومكم مثلا زي رسوم الدول الاخرى، وخلي يعني هذه التخصصات هي حديثه لكم وحطوها بفرع العقبه، بدل ما يضل والله مبنى بدون اي اداء. المبنى يعني الانطباع يمكن سلبي سلبي عندكم عنه، لانه اصلا الناس كانت تصرح عنه سيء. الوضع في العقبه مش بالسوء اللي انتم بتفكرون. يعني عندنا الحدود 450 دونم، عندنا 18,000 متر مربع من الأبنية، عندنا الآن 1030 طالب، ومتوقع أن نقبل 400-450. راح يكون بنهاية هذا العام عندي 1500 طالب تقريبا. متوقع بنهاية عام 2013-2014 خلال سنة 2014 يكون عندي حدود 2000 طالب، وبالتالي من هون بيبدأ تيرنينج بوينت في العقبة. عندي برامج دراسات عليا الآن راح أفتح أنا بحدود 3 أو 4 شعب، راح أعلمهم عن فيديو كونفرنسنج. راح يكون عندي مدرسه صيفيه، اوريدي وقعت اتفاقيات مع مشروع تطوير عائله هذا 160,000 دينار سنوي. اوريدي صممت في محطه البحوث بناخذ عليها حدود 100,000 دينار تصميم بحث لمده 5 سنوات قادمه. اوريدي وقعنا اتفاقيه مع جامعات عالميه عريقه. اوريدي موجود الان العقبه على الخارطه العالميه في جامعة ميونخ شرق أوروبا وكامل موجود الآن. وضعنا يعني عندنا العقبة والشغل والاستثمار راح يكون مدر للجامعة، لكن الفكرة أنه إحنا ما كنا مهيئين ماليا ولا نفسيا أن نستوعب العقبة. لكن العقبة ليست مشروعا خاسرا في المدى القريب، مش حتى المدى البعيد، ليست مشروعا خاسرا، هي استثمار. الاستثمار بدك تصبر عليه. احنا شرينا أسهم هي إحنا عندنا، وكانت الفكرة أنه بدنا نجيب منهم مع
عشرات الاضعاف من هذا. صار قيمه السنه دينارين 19 قرش. كيف بدنا نسوي هذا؟ ما بزبطش، بدك تستنى عليه. العقبه مشروع جيد، لان كوننا نتحدث عنه بهذا الحلم وبهذا الحماس ما بيصير احنا نقول خلينا ننزل القبور فيها 50. بالعكس، اللي بدنا الاعضاء بترخص. العقبه ستكون شامل حلو في جبين الجامعه الاردنيه في القريب، مش في مدى بعد 100 سنه. يعني في القريب. شكرا جزيلا استاذ الرئيس. شكرا للصحفيين على خارج من الصحفيين، انا كنت ملاحظ الدكتور محمد احترام الجامعه في صحه المستشفى ميت بحاجه الى ابره واحد في دماغ ودكتور المستشفى لكن مره ما خلصنا تبيع هيك قصه ملاحظه يعني بس المستشفى نحكي عن ممارسات المستشفى الان يعني المستشفى الحكومي الوحيد خلينا نسميه اللي عندك باليه قابل. يعني هذه من الترك بس نخلص من شهر 11 راح يصير في عندنا جناح خاص VIP اللي هو بدل الفتح. الان وافقت على اضافه المسجد راح يكون بالطراز الاسلامي الحديث مشان ايضا نعزز البيئه المدينيه. واحد عنده مريض انا بقول له ما دام ضلك واقف قدامنا روح اقرا لي سوره ياسين هنا وهكذا.